انه هلا عم جرب ليك. ايوه صراحة. ايوه ايوه. طيب شو يا حلو؟ دخيله انا دخيله. شو انت؟ حصان انت. انت واحد بلا اخلاق. نعم. ما عندك اخوه بنات حبيبي؟ كيف؟ كيف؟ معقول راسك قاعد عم بتلطش بنات العالم؟ يا عيب الشوم عليك، شو بلا اخلاق، واحد مرت. شو ما تطلع فيي هيك، ما عندك اخوه بنات؟ انت بتقبل انه حدا يزنخ لك على اخواتك ولا على مرتك ولا على امك؟ طولي شوي، طولي بالك، ما عليه اربطي زندك. لك احترم حالك لشوف. حطي عن جحشتك، طولي بالك. بس ولا احترم حالك. ما عم بلطشك الك، عم بلطش صاحبتك. نعم؟ عم بلطش صاحبتك. ولا؟ ايه. ليش انا من شو؟ من شو بشكي؟ ايه؟ من شو؟ من شو بشكي؟ انا من شو بشكي؟ ليه بتلطشني لإلي؟ شو مالي انا لما تلطشني؟ العم بقلبي، العم بقلبي. الله يلعنك. شو مالي انا؟ شو مالي؟ لا قصدي طول ولا لا قصدي بقصدك. عم بدك قص لسان انت.